القرآن عظيم وعزيز، رب سبحانه وصفه بأنه عزيز، لا يؤتيه لأي أحد. الدنيا يؤتيها لأي أحد، ولكن القرآن لا يؤتيه لأي أحد. وليس المقصود بأن يؤتى القرآن فقط الحفظ ولا تلاوة، لا، يؤتى القرآن فتسكب معاني وآيات القرآن في قلبه فتحييه من جديد حياة طيبة لا يجدها إلا في القرآن. لا شيء يميت القلب كالغفلة، ولذلك إياك والغفلة ومجالسة الغافلين. مجالسة الغافلين معدية. الغفلة مرض معدي ومزمن، فإذا ما أنت أدمت مجالسة الغافلين، يعني مرة بالشهر بالسنة لا بأس، لكن كل يوم، يوم إيه يوم لا، ستدمن عليها وستنتقل إليك العدوى، إلا في حالة واحدة، إلا في حالة واحدة، إذا مكنك الله من أن تذكر هؤلاء الغافلين. أما فيما عدا ذلك فهي مرض معدي. حصانتك منه ومناعتك تزداد بأن تذكرهم، لكن إذا غفلت معهم ستغفل وسيأخذوك معهم. والغفلة من أخطر الأشياء التي جاء ذكرها هنا في سورة النحل، التي تقتضي بعد فترة من الزمن أن يطبع على القلب فلا يعي، ويطبع على السمع فلا يسمع، وعلى البصر فلا يرى.